السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في الفيديو. نقولوا واش هذه الحصة الخامسة هذه ولا حصه، je pense الحصة الخامسه. الحصة الخامسة باذن الله. صراحة غيرنا شوية في ال planning ديالنا. so الحاجة اللي بانت لي مزيانه خصها دار هو اولا هاد ال code source اللي قدينا نصيفطوه ل GitHub، يعني خصنا نخبيوه في ال compte GitHub ديالنا. من موراها غير خصنا نبيلديو skills file، skills file اللي هو بحال قلتي واحد ال road map ديال كيفاش نعاودو نبنيو projet بحال هذا بدون اغلاط. okay، so هادشي علاش خصنا نديروه؟ خصنا نديروه باش ناخذوا الاحتياطات. علاش؟ حيت اولا ال code source ديالنا ما خصوش يبقى في Replit، غير خص يكون شي بلاصة اللي نقدروا حنايا نكونتروليوه. اليوم انت خدام ب Replit، غدا غتخرج شي tool وحده اخرى. so انت ما يمكنش تبني projet ديالك على شركه، هاد الشركة غدا ولا تقدر تطرى عليها الافلاس، يقدر whatever. المهم so حنا ما يمكنش نعتمدوا عليها في المقام الاول. غتخرج بها ال code source، تخبيه في GitHub، au même temps تعطيك داك skills file باش الا ما طرا شي مشكل في هنايا ولا مثلا الشركة ولات غالية et cetera، تقدر انك تسويتشي ال cloud، تسويتشي des plateformes وحدين اخرين، تقدر كاع دوز ال projet ديالك لل developers. يعني غادي تكون flexible، ماشي بحال بقيتي معتمد عليها هي في المقام الاول. so غنبداو على بركة الله. عندنا هذا هو ال GitHub account ديالنا. غادي نجيو هنا، غنديرو مع Gemini، نقول ليه باللي باش نوليو flexible. okay، so غنصيفطو على Gemini نشوفو شنو غادي يعطينا. anyways كتبان لي الطريق واضحة هنايا، ما معقداش بزاف. So create a file in your root directory named system. This acts as the brain for any AI developers. Okay. How to push? You don't need to download anything. Do it directly. Tools, Git, connect GitHub, create new repository, keep it private. هذه ضرورية. Stage all files, write message like initial SaaS architecture, and click commit and push. Why this helps? Okay. دابا أنا باش ندير داكشي manually نقول ليه give me a clear prompt that I can share with Replit to make him do the work for me. هو déjà راه عارف، راه déjà هذا هو الشاط ديالنا ملي بدينا، so راه فاهمنا هو علاش كنقلبو. Okay. So دابا قبل ما نعطيو هاد اللعيبة هادي غادي خصنا نديرو واحد الحاجة ضرورية يا شباب. غادي خصنا نجيو لهنايا، غنكليكيو دابا. شوف غادي تجي دير زائد new tab، غتهبط لتحت غتبان لك هاد Git. Okay، هاد Git هادي غتكليكي على settings. هنايا غادي خصك تكونيكتي GitHub account ديالك. so شنو غادي نديرو؟ غادي نكونيكتيو GitHub account ونرجع لكم. so شباب دابا كونيكتينا le compte ديالنا ديال GitHub، نحاولوا نرجعوا ل Gemini. كاينين شي حوايج صراحة خصنا نفهموهم دابا. How to push. Okay، connect GitHub، create a new repository. يعني غير خصنا نجيو لهنايا نكليكو هاد ال plus sign icon، نديرو new repository، غنسميوها Ecom Nation SaaS for e-commerce. Choose visibility، هنا خصك دير private، هادشي تخليه بحال هكذا ودير create. واش هكذا باقي تيبوشيو؟ هكذا. Okay، SaaS connect bot، لا غادي نسميوها نيت كيما سماها هاد الاخ هذا هنايا. Okay، created، نديرو refresh، مازال ما تكرياتش. كاين عندنا شي issue هنا، علاش ما بوشيناش؟ ماشي حاجة ما تبوشاتش، غير نشوف هادي. Je pense كنكليكيو على هادي من موراها. Okay، كنحاول غير نكون على بال. شوف دابا مازال. Okay، تبوشات وسط منها، صبر نجي لهنا. ها هي هادي. يعني ما كناش محتاجين نكريوها من هنا، يعني تكريات اوتوماتيك. ياه، تكريات automatique. So هو هذا ديالنا. ودابا وقت ما غنديرو شي update غادي نقدروا نبوشيوها نيشان من هنايا، يعني ما غاديش نبقاو نقدروا اننا نخدموا l'application live. So دابا شباب، اشنو الخطوة الاخرى اللي عندنا دابا؟ اولا باش نماركيو les tâches ديالنا، درنا ليه send to GitHub، راه ساندينا الكود ديالنا ل GitHub. دابا الحاجة اللي بغيت الصراحة نكلاريفيها مع Gemini هي واش هاد ال files هادو واش غادي يكونوا adapted باش اننا نقدروا نبوشيوهم ل Vercel ويخدموا لينا automatically. So غادي نسولو، غنقول ليه we are planning to push. دابا انا اش بغيتو يدير؟ يفكر بحساب اننا راه غادي نبوشيو هاد l'application من GitHub غنبوشيوها ل Vercel، حيت غادي خص ادابتي ال database، غادي خص دير شحال من حاجه، وحنا ماشي developers، فهمتي؟ وغنقول ليه keep in mind that I'm not a developer. Okay، باش هاد الشيء غيسهل علينا الخدمه، حيت حنايا ما كنديفلوبيوش، انا ما كنفهمش انا ال codes ولا whatever. So ها هو دابا غيعطيني واحد optimized prompt: please perform this four tasks, create system context file, Vercel configuration, okay, exit backend as a serverless function, environment and portability, okay, GitHub push instructions. Okay، حنا déjà راه بوشينا ل GitHub، ولكن ماشي مشكل، غادي نصيفطو هادشي وغادي نخليوه يعاود يبوشي من داو جديد. So دابا غنشوفو شنو غادي يدير، وملي يسالي الخدمة ديالو ديك الساعة نشوفو شنو كاين، حيت دابا كيما شفتو ساندينا ل GitHub، غادي يحاول انه يبيلدي لنا واحد system context.md اللي غادي يكون بحال ال schéma ديال ال SaaS ديالنا كامله. وديك الساعات ملي غادي نوليو نبوشيو l'application ديالنا وتخدم، راه automatiquement شنو غادي يبقى لينا؟ اننا نفيكسيو دوك les bugs، يعني ال bug ديال واتساب، داك الشيء، فهمتي؟ نفيكسيوه ونديرو push ويولي خدام. So انا دابا بغيتو غير يقاد ليا هاد اللعيبة هادي، وديك الساعات نشوفو في next. فاش يصالي ان شاء الله غادي نرجع لكم. So شباب، سالا الخدمة ديالو صراحة دغيا. غادي نحاول نكوبي هاد الخير هذا اللي دار باش نعرف. نعرفو شنو دار. Okay، نقول ليه this is please update. غنمشي غنتشيكي هاد le code هذا عاوتاني واش تبدلات فيه شي حاجه. ما بالي تبدل فيه والو. صبر نحاول نقرا انا شنو دار. Push to GitHub. When it asks for a username, password, use your GitHub username and personal access, GitHub settings, developer settings, personal access token with repo scope checked. Okay, open terminal. Okay، يعني دابا انا خصني نبوشي. So خصني نجي لهنا وندير بحال هكذا. صافي، I guess دابا ال files راه شتيهم هما دابا 2 دقائق تبوشا. Okay، نرجع دابا لهنا ندير refresh. شتيه، ها هو دابا system.context.md اللي هو هذا تيشرح exactly كيفاش ال SaaS ديالنا مقاده. ها هي Polar payment, environment, database, invite code, WhatsApp architecture, build. So كلشي مشروح هنايا exact. يعني دابا حنايا بوشينا الكود ديالنا، وقت ما غنديرو شي update غنقدروا automatically باق ندوزوها. فدابا اش خصنا نديرو؟ دابا غادي نجيو ل هذا Vercel، هذا vercel.com. Okay، نرجعو بدا Gemini نشوفو this is a massive level up for e-communication. Okay, thing for you to note، كاين شي warning: because your app talks to WhatsApp constantly, it needs a server that stays awake. يعني غير خصنا serveur اللي ما يكونش كيطفى، يعني خصو يبقى 24 ساعة على 24 ساعه، 7 ايام على 7 ايام. وهنا قالت لك Vercel sleeps between requests, which would kill your WhatsApp connection. Okay, Vercel. قال لي بلي كاين شي application حسن. So حنا غنمشيو لهاد l'application اللي حسن شي حاجه. قال لك اللي غادي تبقى active 24 على 24. Railway. Okay، عندها too many users. ومادام Railway خدامه غادي نخدمو بها، who cares؟ How to use new skills file. Okay، دابا skills file انا ما دايروش عليه ودي باش نخدم بها انا دابا، انا بغيت غنخبيها كاحتياط. Okay, so far, so from what I understand, it's I should use railway. So what should I do to use it؟ دابا غنجي لهنايا، غندير deploy، غندير GitHub، غندير login with GitHub. Step 1, GitHub first rule. You must finish six step Replit gave you to push your code GitHub. Railway cannot see your code until it's a GitHub repository. Okay، غنقول ليه ها هو الكود ديالي déjà كاين. Okay، your username، ها هو ال username، ها هو ال GitHub déjà كاين. Okay، connect your Railway, connect, select your eComnation repository، نديرو install and authorize, confirm. هنا عندنا trial. Okay، let's نرجعو كاع لهنا. Okay، new project. دابا كليكينا عليه باش نديبلويوها. انا دابا شوف راه كندير معكم هادشي live، فهمتي؟ ما تنقطع ما تنلصق ما والو. ديك الساعة تنساليو ونخلصوا ال planning ديالنا، حيت من طبيعة الحال راه غير خصنا serveur اللي ما يطفاش. So هو دابا كيديبلوي، نشوف هنا اش غيقول لي هاد خونا هذا. Railway will ask if you want to add database, select add Postgres. Okay، يعني من غيختارنا database, move your secret. The most important part, Railway doesn't know your Polar token yet. You need to copy them from Replit. Click on your. Okay، يعني ملي غادي يديبلوي ويسالي، حنايا دابا باش تشوفوا، دابا حنايا جينا لهنا و جينا validations، لا ماشي ال validations، I guess هادي. ها انت دابا هاد اللعيبات هادو، هاد اللعيبات، هاد ال data هادي اللي كاينه هنا ما كايناش عند Railway. So Railway دابا راه كيبيلدي لنا في ال app، ملي غادي يساليها غادي نعطيوه دوك ال data. Update your home address now that you have your Replit won't work in Railway. Go to setting, domain, generate domain. Okay, go to Polar. هذيك الساعة خصنا نمشيو للبولار عاوتاني نبدلو فيه ال link. So واحد ال process اللي هو خفيف ظريف باش ال app ديالنا تولي live ونكونوا حنا كنتحكموا فيها. ديك الساعة ملي غادي نساليو، يعني بحال قلتي دابا حنا راه ديبلوينا نيت، راه ديبلوينا، يعني راه سالينا ودرنا deployment، درنا كلشي. دابا real quick، داكشي راه ماشي شي حاجة اللي هي complicated الحمد لله. وانا ماشي developer by the way، يعني راه تنكتشف بحالي بحالكم صافي وخلاص. ملي غادي نساليو ديك الساعة عاد نرجعوا لحبيبنا نقولوا ليه ديك الساعة تيفيكسي لنا les bugs، وملي غادي يفيكسي les bugs غادي نجيو عاوتاني كالعادة وغنديرو push صافي بهاد البساطة. So yeah، هي دابا اش من warning عطاتني هنا؟ Deployment crashed. Okay، هادو المشاكل ديال نقول ليه we face this problem. Okay، crash عادي، database error. Okay، so دابا الاشكالية اللي وقعات هي انه هذا بلا مش ترجم، Railway كتحاول تكونيكتا بال database ولكن ما ال connection ما كيخدمش. فدابا غير خصنا نعطيو هاد ال prompt هادي نعطيوها لحبيبنا Replit، okay، باش انه يادابتي لنا الامور، باش ديك الساعات ملي راه Railway يدق عليه الباب تقول ليه حل لي الباب ديال ال database، يقول لها مرحبا صافي، هادشي اللي كاين. وديك الساعات one step you must do. Okay, go to Railway dashboard. غادي نمشيو لل dashboard، غادي نمشيو click on Postgres service. فين غادي نلقى هاد اللعيبة هادي؟ ما عرفتش الصراحه، هاد اللعيبة هي اللي فلتات ليا دابا ديال عود بلا مش تراجم ديال ال database. ال database هنايا، ها انت هي هادي، ها انت. Okay، go to variables، هي هادي. غتعطيني، قالت لي copy database URL but make sure you have a variable name database URL with that value. هانتوما الشباب، كما كتشوفوا راه بوشيناها وكانت success، ولكن شوية شوية كديكونيكتا. so هنا غنقول لها ودي راه after we restart it shows that everything is good but after few minutes it shows this error. صافي، نبقاو غاديين كنفيكسيو في هاد les erreurs هادو، وهاد الشيء راه جاري به العمل. okay، حنا déjà راه درنا هاد القضية اللي قالو هما ديال اننا كنهزو من ال variables، كنهزو هاد database URL، كنجيو تنحطوه هنايا. okay، déjà درناها، ولكن I guess واقيلا خصنا نبوشيوها الا ما خفت نكذب، ونجيو عاوتاني هنا ونديرو restart. كنشوفو واش غادي يوقع عاوتاني شي مشكل، نصبرو واحد 2 دقائق. هاي عاوتاني نفس الاشكال، GitHub. okay، كيف ما كتشوفوا الشباب كان المشكل تافه، وهذا الشيء زعما كيوقع ملي كتكون ماشي developer، فهمتي؟ دابا كان خصنا نهزو ال database URL، كان خصنا نحطوه هنايا. صافي، هادشي اللي درنا، خدمات الامور tranquille ولله الحمد. دابا غنقول ليه how can I view the web app from railway باش غير نقدروا نشوفوا ال web app ديالنا. okay، in railway dashboard click on your service. يعني دابا هذا هو ال service. دابا باش نفهم، دابا انا كنفهم المصطلحات ديال هاد ال plateforme. click on the settings، scroll down to networking. okay، look for the generate domain and click railway. okay، دابا ملي كندير generate domain، okay، دابا كتجينيريتيه بلان. نشوفو دابا هاي ال app ديالنا، نحاولو ندخلو ال admin. لقيت شباب الكود ديال ال admin، ولكن je pense راه اصلا ما كاين حتى شي حاجة في ال database، يعني ال database ديالنا راه خاويه. okay، دابا قال لي بلي خصني okay، click the variables، déjà درناها. copy database URL، it should be linked like this، go to Replit. هادي déjà درناها. نرجع عاوتاني ونبوشي هاد ال command اللي هو npm run database push. ما تبوش حتى شي حاجة. okay، غنديرو حنا واحد ال plan، غنقول ليه واش use or database URL، اش من واحد فيهم. شتي هادشي اللي قلت انا، يعني خصني نهز هاد public URL، نجي لهنايا database URL، نجي لهنا نبوشي هاد ال public حتى ال public هو اللي كاين. نجي عاوتاني لهنا ندير نفس ال code npm run database push. so شباب، درنا واحد الحاجة اللي هي بسيطة بزاف، جينا لهنايا كوبينا هاد ال public URL، مشينا عند Replit، درنا plan، قلنا ليه بغينا نبوشيو ال database ديالنا لهاد ال URL، صافي باق هو يبوشيها بهاد البساطه. so دابا نجيو نديرو login، normalement خصو يتلوغينا. نشوفو بعدا واش ال users كاينين. Okay، مازال ما كاين حتى شي user. Okay، شوفو campaigns، يعني دابا عطانا هاي tables، ما عطاناش فيهم ال content. so هنا غير خصنا نكريو، نجيو هنا نديرو باق. والله ما عقلتش كنت درت في هاد ال code invalid invite code. شنو هو داك ال invite code؟ باقي نجي لهنا، invite code هو هذا. باش تكريو login field after sign up، sign up field. خرجوا لينا مشاكل الصراحة، خصنا دابا نعرفو كيفاش غنديرو نصلحو هاد المشاكل. okay، هو هاد ال user هذا التكرية، ولكن علاش ما يتلوغيناش؟ password ديالو، name is admin. هاد is admin نقدروا نبدلوها من هنا، نردوها admin، نردوها true. ولكن دابا علاش ما تيتكرياش ال user؟ نجيو هنا غنقول ليه it works، نقول ليه we did ask Replit to push it automatically and it's done. Right now we created a user and when we try to log in it shows this error. Even the user is exist inside database. okay، باش نحاولوا نعرفوا شنو الاشكالية اللي واقعه. هاد البلانات هادو ديال ال deployment تيكونوا فيهم شوية مشاكل، ولكن عادية tant que حنايا ماشي developers، so كنحاولوا نديسكوفريو حاجة بحاجة، تنديروا اغلاط تافهين الصراحه. وهذا هو المغزى من الفيديو، باش انكم ما ديروش نفس الاغلاط، تمشيو نتوما نيشان لل root اللي يكون صحيح. okay، خصنا نفهمو. This is a classic translation error. Your app is finally online on Railway, but it's failing because it's looking for a file that stayed behind in Replit's local folder and didn't travel to the production server on Railway. Specifically, the error, okay, means the code is trying to read database file called table SQL that doesn't exist in Railway build. Yes, it doesn't exist. okay، دابا انا ما نحاولش نعقد الامور، واخا دابا ما عرفتش عاوتاني علاش خاشي ليا هاد لعيبة الواتساب هنا، بغا يحمقني، ولكن غادي ندير راسي ما كنفهمش وغادي نعطيه، وديك الساعات غادي نشوف اش بيوقع. وهنا قال لي واحد اللعيبه، قال لي غتمشي ل Replit Git tab اللي هي هادي، type a message like fix missing table SQL error and click commit. فين غنطايبي هاد ال message؟ فين غادي نطايبيه؟ خصني نديرها هكذا وصافي. I guess push button. Railway is watching your GitHub. The moment you push, the red crashed box will automatically start a new deployment. The result: after 60 seconds, the new version will be live. So واش نديرو؟ غنحمقوش راسنا، نتسناو تيسالي وديك الساعات نشوف شنو وقع. So دابا سالا شباب. The app is clean, both Replit dev and will no longer crash on Railway. When you redeploy to Railway decision, okay. غنقول ليه دابا غندير sync لهاد changes هادو، ما نحمقش راسي بزاف. okay، so شنو غيخصني ندير؟ نتيستي. كاين شي حاجة خصها دار. غنقول ليه عطاني هادشي. What should I do now for my app to work? okay، دابا راه ما عنديش اصاحبي كيفاش ندير نطايبي في ال commit message. فين جا دابا؟ راه كاينه شي، دابا شوف انا راه شاك كاينه شي لعيبة هنا، ولكن انا ما عارفهاش. هاي دابا deployment successfully 1 minute ago. okay. غنسيفيو هاد ال password، hard refresh. Okay، it's good. يعني ما كاين لا message لا والو، غديرها push. Okay، this user is not an admin. غادي خصنا نردوه admin. باش غادي نردوه admin، غادي نجيو ل database users، كليكيو على ال user ديالنا ونهبطو نقلبو على admin ونديرو true، وفاش نديرو true نديرو save. صافي، هاد ال user دابا راه admin. ها هو دابا admin panel، طالعين عنده المسائل هنايا، كلشي tranquille. اشنو غادي خصنا نديرو؟ غادي خصنا نتيستيو بعدا، نكريو شي account، نشوفو داك ال invite code. واحد ال invite code انا دايرو باش ماشي اي واحد كيقدر انه يكري compte ديالو. داك ال invite code غادي نبدلو باش ما يسباميونيش الدراري عاوتاني، فهمتي؟ نريحو حتى نساليو المسائل ديالنا وديك الساعة مرحبا، انا اللي غنقول لكم دخلوا كريو، ولكن دابا ما كاينلاش. So هنا غنديرو test 6، نخليو نفس الكود ونديرو create account. ها هو ال account ديالنا تكريا، ها الواتساب، connect واتساب، production، client، campaign، settings. عندنا هنايا settings. اول حاجة خصنا نتيستيوها هي ال payment. Okay، ها هو درنا upgrade. Okay، هنا دابا راه ما نقدرش انني نخدم بال payment حيت خصني نكمل ال setup ديالي هنايا في هذا سميتو، في هاد بولار هادي، في ال sandbox. صبر نخرج من ال sandbox. هذا هو ال production. غير خصني نكمل ال setup، يعني خصني vérifier ال SaaS ديالي، غنحط ال website، نحط المسائل، دوك les informations تنسالي ونحطهم. So ما غنقدرش انني نخلص. فشنو هو الحل باش نخلص؟ هو انني غنخصني ندير 100% discount، 100% discount. غادي نجي لل product، ندير discount، غنكوبي هاد الكود، غنجي لهنا ندير add discount، apply. ها انت 100%. وهنا من طبيعة الحال غندير credit card ديالي وغندير un purchase، subscribe now، وغادي نرجع لكم. So الشباب، جينا نتيستيو وندوزو واحد ال paiement وقالوا لي هنا ال organization ديالي ما تقدرش تاكسبتي payment. وفعلا حيت ال organization مازال ما كملناهاش، يعني مازال ما كملناش les données ديالها. يعني بكل بساطة كتجي للجنرال، كتكمل les données. حنا دابا هاد ال website اللي هو هاد ال domain name مازال ما لينكيناهش لل SaaS ديالنا. Okay، so هادشي علاش ما يمكنش تخدم ال SaaS. وكما كتشوف كيجي تشيك ال website كيلقاه طايح، حيت هذا ماشي هو ال link ديال ال SaaS. Plus غادي خصنا نكملو ال connection ديال Stripe، المسائل setup. كما كتشوف هنا you need to set up payout account. كليكيو على هاد setup هادي وتبقى دوز step by step، step by step، تسالي ال setup، وملي تابروف هذيك الساعة عاد غنقدروا اننا ناكسبتيو ال payments. So far ما عادش نقدروا ناكسبتيوهم. داكشي علاش غادي نرجعوا سميتو ال plateforme، غنرجعوا ليها. واحد الحاجه، قبيلة درت واحد الغلط، مشيت لهنا database وكليكيت على ال user ومشيت درتو admin من هنايا. هو راه غلط، راه خصني نجي لهنا variables ونجي ندير هنا admin email، نجي ندير ليه edit وندير باق. صافي، ها هو ال admin، وندير deploy. صافي، وكذا كيكون ال admin email خدام. So yeah، شنو دابا باقي خصنا هنا؟ دابا كيبان ليا كلشي مزيان. غادي خصنا نتيستيو دابا. Je pense درت deployment. غادي خصنا باقي يكون عندنا شي مشاكل اللي غادي خصنا نتيستيوهم. غادي خصنا نفيكسيو المشكل ديال واتساب، هو اللي كنا شفنا اخر خطره، وكنا شفنا شي مشاكل ديال ال security، بحال دابا مثلا هاد الايميل هذا ما خصوش يتكريا به compte نيشان. غادي خص يتكريا compte وتكون واحد ال outil، يعني خصك تصيفط واحد ال email box ديالك وتهز انت داك الكود وتكوبي et cetera. So هادشي باش اننا نقدروا ناكسبتيو، يعني باش ماشي اي واحد يجي يكري compte باي ايميل ويولي عندك تما spam. Okay، مازال كاينين some updates صراحة نحاولوا نخدموا عليهم. باش ما نجمعش عاوتاني عليا كلشي دقه وحده، غادي نحاول نفرق. دابا درت ال deploy، سبقت ال deploy هو الاول، حيت دابا هادشي الصراحة sensible، خصنا نزربوا عليه. دابا غنتيستي واتساب، نشوف انني لينكي واتساب. هنا دابا ال QR code ديالنا ما كيتجينيريتاش، كيتعطل. So واش غادي نحاولوا نديرو؟ غادي نحاولوا نوطيو هنا المشاكل اللي عندنا باش نحاولوا نصلحوهم. اول مشكل عندنا هو WhatsApp connection. ثاني مشكل عندنا هو ايميل او بالاحرى account Authy. شنو باقي؟ account Authy. شنو باقي؟ شنو المشكل باقي عندنا؟ غير خصنا ندير واحد اللعيبة ديال تولي تحط ال OpenRouter API key ديالك، يعني ما تبقاش تخدم بال API key ديالي، تولي كل واحد فيكم يخدم بال API key ديالو. We must build our form to use users open ولا نقولوا AI API key instead of our main key. كيبان لي هادو هما المشاكل اللي كاينين. كنحاول الصراحة دابا شباب كنمشي شوية slowly حيت ما بغيتش عاوتاني، عندي بزاف ديال ال tasks خصني نديرهم، so كنحاول كل خطره نسد شي باب، نسد شي باب، نسد شي باب. وهادشي الا جيتي تجمعو غتلقى واحد 6 سوايع ديال الخدمة ولا 7 سوايع باش انك تبلدي SaaS، ولا ما وصلاش كاع، ما وصلاش حتى 7 سوايع ما وصلاش. So yeah، عندنا هاد WhatsApp connection، account Authy، هاد اللعيبة هادي. غادي خصنا قبل ما نديرو هاد اللعيبة غير خصنا نديرو AI model adapted to all language. اللعيبة خصنا نديروها chatbot optimization. المهم نعتبروها بحال هكا. المهم انا كنحاول نحط اي فكرة عندي في راسي، ما نفكرش بزاف. دابا السوفا راه ما جينيراش ليا QR code، تعطل بزاف، ما عرفتش شنو السبب، ولكن غنحاولوا نترابلشوتيو هذا ال plan هذا. خلاص، I guess هادشي اللي كاين. ان شاء الله هادشي نفيكسيو في الحصة الجايه. هادشي اللي كاين يا شباب.